هناك من يذبح في شهر رجب ويسميها ذبيحة المعراج. هذه لا أصل، هذه بدعة. الاحتفال بليلة المعراج ليلة 27 بدعة لا أصل لها، والمعراج غير محفوظ زمنه. المعراج ثابت والإسراء ثابت، ولكن ليلته ويومه غير معروف. ولو عرف اليوم أو الليلة لم يشرع لنا الاحتفال بها ولا به. إذا كان الرسول لم يحتفل به والصحابة ما نحتفل، إننا نتبع ولا نبتدع. ليس لنا أن نبتدع. يقول الله جل وعلا: ذاما لقوم ابتدعوا. يقول سبحانه: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. ويقول صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه رد.